والله يا بزر اخوي، عاقب ده داير مني قروش، ما عارف اجيب انا من محتار، وموعدنا الليله وما عارف ذاته يعني تجي من وين، الله اعلم. والله النصر اخوي بتتسهل، انا عندي قرشات كده جاتني بعد اسبوع، كان لما وصلني ان شاء الله بتفرج ان شاء الله. ان شاء الله ما مشكله اسبوع، انا بصبر، كان سنه بصبر، لكن الكلام العاقل ده. شوفوا خليه يصبر، قول له عندي اخوي عنده قروش جايه بعد اسبوع ان شاء الله. يلا شوفوا كان تعرفوا. بيصبر. الله أعلم. بيصبر. الله بيصبر. أعلم. ان شاء الله بيصبر. بعدين اتجاه واحد، اتجاه واحد، شفت بس قال لك الليله الليله. يا النصري، ان شاء الله ظبطت لي قروش. والله يا اخي اصبر لي شويه. النصري، موعدنا ما الليله؟ ايوه. انا داير قروشي. اصبر لي شويه رب. لا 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 لا، لا، ما بعرف اي حاجه يا زول، انا داير قروشي هسه. اصبر يا اخوي. لا، انت بتعرف الصبر. ما بصبر يا زول، انا موعدنا اليوم، انا موعدنا اليوم. انت قلت لي يا اخي داير قروشي خلال اسبوعين، بديك لين موعدنا اليوم، هسه انا داير قروشي يا اخوي. ربنا ما سهل يا اخوي. يا زول، انا بديك ساعتين بس وبجي، انا داير قروشي بس، ما بعرف حاجه انا ثانيه، ما بعرف اي حاجه. يا اخي هسه انا اسرق اسوي شنو؟ انا الزول ده الصبر ما بيعرفه، الصبر ده ما بيتعرفه يا اخوي. انا اقول لك ساعتين دي انا اجيبها لك من وين هسه؟ يا ابا ذر يا اخي، ما شفت صاحبك ده يا اخي؟ منو؟ النصري يا اخي. ماله كمان؟ يا اخي قال لي يا اخي دار لي دين وبرجع لك يا اخي الحسابات دي بعد اسبوعين، دينته وديته الحسابات، واتفقنا بعد اسبوعين برجع لي الحسابات، جيت بعد اسبوعين قال لي يا اخي ما عندي. يا اخي معقوله يا اخي الهم ده بيجي يا اخي؟ يا اخي ما ممكن يا والله اخي. ما بيجي العاقب اخوي، لكن فضل الدين عظيم العاقب، الدين فضله عظيم. الرسول صلى الله عليه وسلم قال في الدين شنو؟ من انذر معسرا او وضع عنه اظله الله في ظله، رواه مسلم. عشان كده فضل الدين ده حاجه عظيمه شديده يا اخوي العاقب، ما تتضايق له، اصبر له ومهل له، واجر الدين بعدين اعظم من الصدقه. يا زول. والله العظيم جد. لا لا، ان شاء الله. اجرك عظيم يا العاقب اخوي. لا لا، عديله ان شاء الله. هاي. يا زول عديله. الله يكرمك. الله يبارك يديك فيك. العافيه. كيف النصر؟ ان شاء الله خير يا اخي. الحمد لله والله. يا عافية. الله يكرمك يا اخوي العاقب، قروش دي اديني لها مهله بس كم يوم كده. يا النصري. ايوه. يا اخي على راحتك، على راحتك، متى ما لقيت طريقه رجعني، بعد اسبوع، بعد شهر، يا اخي ان شاء الله يتم سنه، ما فرقت. يا سلام ما فرقت. عليك. يا ما سلام عليك. على واحده يا اخي. يا اخي معليش يا اخي، انا جيت ضايقتك. لا لا، عادي والله، تفضل. الله يديك شويه. العافيه، لا الله يسلمك. الله يكرمك. الله يبارك فيك. الله يسلمك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أنذر معسرا أو وضع عنه أظله الله في ظله، رواه مسلم.